عدنا إليكم مرة أخرى من داخل مركز الاقتراع في السفارة السورية بالعاصمة بغداد. هناك بعض الوافدين السوريين لا يزالون يتوافدون إلى مركز الاقتراع للإدلاء بأصواتهم وانتخاب الرئيس الجديد. هناك 3 مرشحين على رئاسة الجمهورية العربية السورية، وأيضا معي الوافدين داخل هذه القاعة يدلون بأصواتهم الانتخابية لاختيار رئيسهم الجديد. العملية مستمرة، عملية الانتخاب مستمرة منذ ساعات الصباح الأولى ولغاية الآن. هناك انسيابية عالية في عملية التنسيق الإداري والتنظيمي لعملية الاقتراع والانتخاب. خلفي مباشرة الغرفة السرية التي يكون من خلالها التصويت بعملية انتخاب المرشحين ال3 على كرسي الرئاسة في الجمهورية العربية السورية. وأيضا هنا صناديق الاقتراع قد غصت بأصوات السوريين في بغداد. ما تزال عملية مستمرة. السلام عليكم. حدثينا اليوم عن دوركم في الإدلاء بأصواتكم كسوريون في العاصمة بغداد. هناك عرس سوري كبير في كافة أنحاء ودول العالم بهذا العرس الانتخابي. نحن كمغتربين برا البلد عم نمارس حقنا الانتخابي وين ما كنا، حتى نثبت للعالم انه نحن وين ما كنا بكل اصقاع العالم نحن مع قائدنا وجيشنا وبلدنا ضد كل الهجمه الشرسه اللي عم يتعرض له البلد. تحدث عن الهجمة الشرسة. هناك بعض الدول تحاول عدم إخراج سوريا من أزمتها ضد الإرهاب وفلوله والانتصار الكبير الذي تحقق. رسالتك إلى هذه الدول المستكبرة التي لا تريد لسوريا الخير. اليوم أنتم توافدتم من جميع المحافظات العراقية وأدليتوا بأصواتكم. هل اليوم تمثلون أنتم جسما واحدا عظيما كبيرا للإدلاء بأصواتكم في هذه العملية الديمقراطية؟ أكيد نحن وين ما كنا عم نمارس حقنا الانتخابي، لأنه هذا حقنا وين ما كنا. والناس يعني عم تحكي إنه نحن طالعين برا البلد ومغتربين، وبس نحن أكيد رح نكون مع البلد وين ما كنا. شكرا جزيلا، موفقين إن شاء الله. أيضا معي أحد ناخبين السوريين الذي أتى من بعض المحافظات العراقية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. واليوم شعورك مغترب سوري في بلدك الثاني العراق، وأدليت بصوتك الانتخاب المرشح الجديد. الحقيقة أتينا من كربلاء المقدسة من مشفى الإمام زين العابدين للمشاركة في هذه العملية الانتخابية. المشاركة بالانتخاب أو المجيء إلى الانتخابات هو واجب وطني لمجرد المشاركة، بسبب أن هذه الانتخابات تعددية وانتخابات حرة، فلذلك واجب على جميع المواطنين المشاركة والإدلاء بالصوت. بناء سوريا يبدأ من الآن، كما قال السيد الرئيس الأمل بالعمل، فيجب علينا جميعا أن نشارك بهذا العمل. شكرا لك. كيف رأيت يوم السلاسة في عملية التنقل بين المحافظات العراقية والوصول إلى قلب العاصمة بغداد للإدلاء بصوتك؟ هل هناك تعاون مشترك ما بين السفارة السورية ووزارة الداخلية العراقية والخارجية لوصولكم إلى هنا؟ الحقيقة أنا أتكلم عن تجربة عنا بالمستشفى، مستشفى الإمام زين العابدين. كان هناك تسهيلات باستخدام الطاقم السوري، نحن طاقم المستشفى كاملا سوري، تسهيلات من حيث تأمين الباصات، الوصول مباشرة إلى موقع السفارة، الدخول، تأمين جوازات السفر مجهزة، فكانت الأمور ميسرة لأنه عندنا الدوام، نحن دوام صباحي ودوام مسائي، قسم أتى صباحا والقسم الآخر أتى بعد الظهر، فالتسهيلات كانت متوفرة الحمد لله. كلمة بحق سوريا وهي تمارس اليوم حقها الانتخابي الديمقراطي. أعتقد أن سوريا ولادة وتولد منذ الآن، ومعا جميعا نستطيع أن نبني سوريا من جديد. شكرا. حل علينا ضيفا أحد الوافدين السوريين من كربلاء، قد أتى وهو أيضا مختص، دكتور اختصاص في إحدى المستشفيات في كربلاء. أتى ليدلي بصوته وتحدث عن سهولة وانسيابية حركة المرور والنقل والعجلات ما بين المحافظات، ودور كبير أيضا لوزارة الداخلية العراقية بالتنسيق مع السفارة السورية التي وفرت جميع التسهيلات لتنقل الوافدين السوريين من كافة المحافظات العراقية، سواء كانت في الشمال أو الجنوب أو الشرق أو الغرب. وأيضا معنا أحد الوافدين أيضا من المحافظات العراقية الحبيبة. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. حدثنا دورك اليوم منذ انطلاقك من المحافظة التي أتيت بها إلى العاصمة بغداد. حدثنا عن الطرق وكيفية التسهيلات الأمنية عندما سمعوا بكم أنكم اليوم لديكم عرس انتخابي سوري في العاصمة بغداد. طبعا نحن اجينا مجموعة من
محافظة كربلاء المقدسة مشفى الإمام زين العابدين عليه السلام. كان في تسهيلات كتير واضحة من قبل السيطرات، من قبل يعني مش يعرفونا أنه نحن سوريين جايين ننتخب بالسفارة السورية. كان في تسهيلات كتير منيح، ما تعذبنا على الطريق بالمطلق يعني، والأمور جيدة، كانت جيدة جدا يعني. كيف هو رأيك بالأجواء الانتخابية الديمقراطية اليوم داخل السفارة السورية في العاصمة بغداد؟ يعني شيء جميل فعلا يعني. حسيت اليوم بموطنك الثاني هي السفارة؟ أكيد يعني أنا فت على منطقة يعني كان بلدي فعلا، كان بلدي الثاني. نحن جينا نشارك بهذا الاستحقاق لأنه فعلا عرس وطني، يعني عرس وطني وحق دستوري يعني بالنهاية لكل مواطن سوري سواء موجود ضمن القطر أو خارج. نحن بالمغترب صراحة اجينا لحتى ننتخب، لحتى نشارك مشاركة ونكون يعني يكون هذا استمراري للانتصارات اللي يحققها الجيش العربي السوري بالأرض السورية، وإن شاء الله يكون يعني سنة خير على الجميع. إن شاء الله يكون أفضل للبلد الأفضل يعني بالنسبة لكل مواطن سوري بكل أطيافه إن شاء الله. إن شاء الله ترجعون سالمين غانمين إن شاء الله إلى كربلاء المقدسة من خلال توافدكم إلى العاصمة بغداد، والإخبارية السورية لا تزال تواكب عملية الاقتراع والانتخاب السوري في بغداد، وأيضا قدوم هؤلاء الوافدين إليها من جميع المحافظات العراقية.